عندك مشترك من الرخم ده بتبوظ بسرعة وبيضرب، عايز تصلحه نصلحه مع بعض. كده نفكه الأربع مسامير زي شايف كده اهو. شوف ضرب من هنا سلك، المفروض سلك من هنا على هنا، هتجيب ورقة وقلم. تمام. السلك الرئيسي وسلكين رئيسيين ده بيكون فيه مثلا 4 كده. تمام. سيبك من اللي في النص، اللي في النص دي كده كده جايالك. تمام. تمام. دي مساميرك ودي مساميرك، ما علينا. سيبك من المسامير دي عليها اهي عشان بس محدش يتكلم. رسمتها واحد من الكهرباء ايا كان، واحد من الكهرباء على اول واحد، دي كهرباء، والتانية كهرباء برضو. تمام. كهرباء والارض بتروح على تاني واحد اللي هي اللمبة. هتطلع منها على واحدة من هنا، تطلع من هنا على الأولانية، من هنا على الأولانية، نفس الكلام. بكون قافلين دي مع دي، تعمل قفل. تطلع بقى الأخيرة من هنا اللي احنا عاملين قفلة فيها، من الأخيرة من هنا ومن هنا، تطلع من هنا على الأخيرة، تطلع من هنا على الأخيرة، وكده يبقى صلحنا المشترك من أول وجديد. أهم حاجة الصيانة كله اهو. وبينا نركبه بقى، بس الأول لازم ننضفه ونصنفره تصنفر.
قفلناه ونوصل له كهرباء وننور كمان اهو. كمان ايه هنوصل الراوتر ده اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. كده اشتغل الحمد لله رب العالمين. وكده نكون خلصنا وصلناه من اول وجديد. كده انت عندك مشترك كنت هترميه وصلته شغال اهو. نفصل اشتغل تمام. ارفع زي الفل. الحمد لله الحمد وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.